أقبل علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه مسرعا وهو يبكي، مسترجعا وهو يقول إنا لله وإنا إليه راجعون. ووقف على البيت الذي فيه أبي بكر فوقف أمام الناس وقال: رحمك الله يا أبا بكر، كنت إلف رسول الله وأنيسه ومستراحه وثقته وموضع سره ومشاورته، وكنت أول القوم إسلاما وأخلصهم يقينا وأشدهم لله يقينا وأخوفهم لله وأعظمهم غناء في دين الله وأحوطهم على رسول الله وأحدبهم على الإسلام وأحسنهم صحبة وأكثرهم مناقب وأفضلهم سوابق وأرفعهم درجة وأقربهم وسيلة وأشبههم برسول الله صلى الله عليه وسلم هديا وسمتا وأشرفهم منزلة وأرفعهم عنده وأكرمهم عليه. فجزاك الله عن رسول الله وعن الإسلام أفضل الجزاء. صدقت رسول الله حين كذبه الناس، وكنت عنده بمنزلة السمع والبصر. سماك الله تعالى في تنزيله صديقا فقال: والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. وأسيته حين بخلوا، وقمت معه على المكاره حين قعدوا، وصحبته في الشدة أكرم الصحبة. ثاني اثنين صاحبه في الغار والمنزل عليه السكينة ورفيقه في الهجرة وخليفته في دين الله وأمته. أحسنت الخلافة حين ارتدوا، فقمت بالأمر ما لم يقم به خليفة نبي، ونهضت حين وهن الصحابة، وبرزت حين استكانوا، وقويت حينما ضعفوا، ولزمت منهاج رسول الله إذ وهنوا. وكنت كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ضعيفا في بدنك قويا في أمر الله تعالى، متواضعا في نفسك عظيما عند الله تعالى، جليلا في أعين الناس كبيرا في أنفسهم. ولا لقائل فيك مهمز، ولا لمخلوق عندك هوادة. الضعيف الذليل عندك قوي عزيز حتى تأخذ منه أو تأخذ بحقه القريب، والبعيد عندك في ذلك سواء، وأقرب الناس عندك أطوعهم لله عز وجل وأتقاهم. شأنك الحق والصدق والرفق، قولك حكم وحتم، أمرك حلم وحزم، ورأيك علم وعزم. اعتدل بك الدين وقوي بك الإيمان، وظهر أمر الله فسبقت والله سبقا بعيدا، وأتعبت من بعدك إتعابا شديدا، وفزت بالخير فوزا مبينا. فإنا لله وإنا إليه راجعون. رضينا عن الله عز وجل قضاءه وسلمنا له أمره. والله لن يصاب المسلمون بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم بمثلك أبدا. كنت للدين عزة وحرزا وكهفا، فألحقك الله بنبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ولا حرمنا أجرك ولا أضلنا بعدك. فسكت الناس حتى قضى كلامه سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه، ثم بكوا حتى ارتفعت أصواتهم وقالوا: صدقت يا ابن عم رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.